شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما أتمان لنبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. مشاهدي الأكارم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامجكم اليومي هدى للناس. اليوم سنتحدث عن الاستخلاف في الأرض وما علاقته بشهر رمضان المبارك وما علاقته بالصيام. نجد أن المسلمين حققوا انتصارات عظيمة في هذا الشهر الكريم منذ بدء الإسلام، حيث نصر الله عز وجل عبده ورسوله محمد والمؤمنين في غزوة بدر، وكان نصرا عظيما، وكان ذلك في شهر رمضان المبارك. وكذلك نصره الله عز وجل في فتح مكة، وذلك كان أيضا في السنة 8 من الهجرة في شهر رمضان المبارك أيضا. وهناك كذلك انتصارات كثيرة تحققت للمسلمين في شهر رمضان المبارك، ومن أبرزها ما حققه الأئمة العظام والمجاهدين الكبار في شهر رمضان المبارك، ومنها فيما حصل من انتصارات عظيمة في عين جالوت، وقبلها في الأندلس، وقبلها لمحمد الفاتح، وفي بيت المقدس، وغيرها من الانتصارات، وآخرها ما يسمونه في 26 أكتوبر سنة 1397 من الهجرة النبوية. ترى ما علاقة الصيام بهذه الانتصارات العظيمة؟ لماذا حقق المسلمون هذا النصر العظيم؟ لماذا وفق الله المسلمين بهذا الشهر الكريم بهذه الانتصارات؟ وكيف استخلفهم في الأرض ومكن لهم دينهم؟ ما علاقة قوله تبارك وتعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. سنتناول معنى هذه الآية وسنتعمق في كثير من معانيها. كذلك ما علاقة قوله تبارك وتعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. ما علاقة ذلك بشهر رمضان المبارك الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان؟ باسمكم جميعا أرحب بالشيخ محمد بن عبد الله الجبرتي في داخل الاستديو، ومن خارج الاستديو الشيخ محمد خيري، الشيخ الدكتور محمد خيري عضو رابطة علماء إريتريا، وفضيلة الشيخ عبد العزيز عطا نصراي أيضا عضو رابطة علماء إريتريا. أهلا وسهلا ومرحبا بالضيوف الكرام. أبدأ بفضيلة الشيخ محمد بن عبد الله في معنى الاستخلاف في الأرض. أهلا وسهلا فضيلة الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلا شك ولا ريب أن موضوع الاستخلاف هو من أهم الموضوعات التي تفتقر إليها الأمة الإسلامية في الوقت الحاضر، بينما كانت في السابق كانت هي أقوى أمة بعد أن تمكنت من دحر أمتين عظيمتين من أمم الأرض، أمة فارس وأمة الروم. الاستخلاف يقصد به أن يستخلفك الله جل وعلا حكما عدلا تقيم أمر الله سبحانه وتعالى في أرضه وبين عباده. جميل. تتمكن من قيادة الأمة ومن
ومن حكمها ومن سياستها ومن إدارتها جميل. على الوجه التام وعلى الوجه الكامل. فهذا الاستخلاف لا شك أنه كان أحد أبرز العناصر التي تتميز بها هذه الأمة إبان الزمن القديم. وكان وللأسف كانت آخر خلافة يعني أسقطت بيد أعداء الإسلام هي الخلافة العثمانية التي نعيش في أرضها المترامية. وقبلها كان هناك مجموعة من الخلافات أو الاستخلافات التي كانت يعني تنعم بها هذه الأمة على مستوى الدولة العباسية والدولة الأموية وغيرها من الدول التي كانت تسيطر على جزء كبير من هذه المعمورة من الأرض. ولكن الاستخلاف له شروط، فمن أدى هذه الشروط فإن الله سبحانه وتعالى يمكنه، ومن تخلى عن هذه الشروط فإن هذه الميزة تنزع منه كما هو الحال الآن، والله المستعان. جميل. إذن الاستخلاف في الأرض معناه حمل أمانة الإمارة بأنك تقوم بالعدل والإحسان والرحمة وترفع الظلم، فهي مسؤولية عظيمة تحملها الإنسان حينما قال وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. ننتقل لشيخنا الشيخ محمد خيري ونحييه أولا. حياكم الله شيخنا، هل تسمعني؟ السلام عليكم شيخ محمد. بارك الله فيكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسمعكم أي تمام. استمعنا لمعنى الاستخلاف في الأرض من فضيلة الشيخ محمد بن عبد الله، وذكر شيئا من التاريخ الإسلامي مختصرا. هل هناك ارتباط بين معنى الاستخلاف والتمكين؟ الاستخلاف والتمكين، لو تشرح لنا ما معنى التمكين وما علاقته بالاستخلاف أيضا. طيب، أنا قبل أن أدخل في قضية العلاقة بين الاستخلاف والتمكين، أولا أقول الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هي كلمة الخلافة هي في معناها الأصلي تبينها قصة نبي الله داود. الله سبحانه وتعالى كان لبني إسرائيل نبي، فلما احتاجوا لو تقرب المايك في فمك شيخ محمد خيري، قرب المايك في فمك بارك الله فيك. فهناك كان في بني إسرائيل كانت في قيادة دينية نبي، ولكن كانت الأمة بحاجة إلى قيادة سياسية، فبعث الله طالوت ملكا. فلما جمع الله بين الملك بين السلطة السياسية والسلطة الدينية، الله سمى نبي الله داود خليفة. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض. فالخلافة هي الجمع بين السلطة السياسية والسلطة الدينية أصلا في تعريفها الأول، وهذا لها علاقة بالتمكين، لأن هناك في السياسة سلطة سياسية لها القدرة ولها السلطة ولها المقومات التمكين، إضافة للمبادئ والقيم والمفاهيم التي يحملها الجانب الديني. فإذا التقى الجانبين هناك كان معنى التمكين في الأرض للأمة من خلال الصياغات الجديدة التي تتحدث لهذه الأمة. عندما نزل القرآن قام بعملية إعادة تشكيل الإنسان على مفاهيم جديدة وقيم جديدة ورؤية جديدة، وكان القرآن هو وسيلة التحول هذا. جميل. بمعنى أنه هو معول الهدم وهو أداة البناء. فهدم العقلية المسدودة للقطيع القبيلة، إنما أنا من غزية غوت غويت وإن ترشد غزية أرشدي، وأبطل المكرسات وحرر الإنسان من قيود الجاهلية الجهلاء. ولذلك من خلال هذه المفاهيم ومن خلال هذه الرؤية ومن خلال هذه النصوص، الإنسان إذا التزم بها حيكون هناك التمكين في الأرض، وحيكون هذا الدين دين الرحمة، حيكون هو السائد في هذا الوجود. رائع. طيب، ما الرابط بين التمكين والاستخلاف بهذا المعنى؟
الرابط بين التمكين والاستخلاف هم الله سبحانه وتعالى جعل الإنسان خليفة في الأرض. جعل الإنسان الله سبحانه وتعالى جعله خليفة. والخلافة هي في مفهومها ذكر هي الاستعداد أو القابلية للتعليم. القابلية للتعليم بمعنى هو التحرر من الانغماس في الوجود والانتقال إلى خانة السيادة. ولكي يكون الإنسان سيدا لازم يملك أدوات السيادة الموجودة في الكون، يسخر السنن الكونية والسنن الاجتماعية، ويأخذ بالطرف الآخر من الجانب وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني إني جاعل في الأرض خليفا. إذا جعل الخلافة هي العبادة، والعبادة هي الخلافة، هنا بتتحقق القيمة الدينية ويتحقق التمكين للإنسان في الأرض من خلال الخلافة. والخلافة هي القمة في التمكين والقمة في السلطة. جميل جميل. طيب الآن ننتقل إلى فضيلة الشيخ عبد العزيز عطا. شيخ عبد العزيز غير جاهز؟ الله يسامحك يا شيخ عبد العزيز. طيب شيخ محمد عبد الله، ندخل في صلب الموضوع. ما علاقة الاستخلاف في الأرض؟ سنفهمنا الآن أن الاستخلاف في الأرض هو إقامة العدل، ويعني كما قال الشيخ محمد خيري الجمع بين السلطة الدينية والسلطة السياسية. جميل. ما علاقته بالصيام؟ لماذا نجد الانتصارات في شهر الصيام؟ لا شك أن تطبيق أحكام الله جل وعلا وأوامر الله جل وعلا والانتهاء عن نواهيه بجملتها هي إحدى ركائز الاستخلاف. والإنسان لا يمكن أن يستخلفه الله جل وعلا على الوجه الذي يريده سبحانه وتعالى إلا إذا حقق هذه العبادة كما ذكر فضيلة الشيخ: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فلذلك إذا نظرنا إلى جملة العبادات بنظرة عامة ستجد أنها كلها تؤدي إلى نفس المؤدى الذي ذكرناه، ولكن يبقى أن موضوع الصيام له خصوصية كما ذكرنا سابقا، أن موضوع الصيام هو الموضوع بكلمة أوجه هو المحك في أهلية هذا الإنسان في أن يكون أهلا لهذا الأمر، أهلا لتقوى الله سبحانه وتعالى، ومن ثم أن يكون أهلا لأن يستخلف. ولذلك إذا نظرت إلى الذين استخلفهم الله جل وعلا في الأرض أنهم لا ينفكون عن هذه الصفات التي ذكرناها، فكانوا يتميزون بشيء من التقوى والصلاح. ومن دعائم هذه الأمور أنهم لا شك أنهم كانوا يقومون بأمر الله عز وجل في الصيام. والصيام نحن ذكرنا أن الإنسان هي العبادة الوحيدة التي يمكن أن يتحقق فيها الإخلاص بصورة واضحة جلية، بحيث أن الإنسان إذا صام لا يمكن أحد أن يفهم أنه صائم إلا أن يتكلم هو بنفسه، وحتى لو تكلم بنفسه يعني لا يمكن أن تتحقق من هذا، لا يمكن أن ترى في وجهه أنه صائم أو غير صائم. ولذلك ورد عن بعض السلف أنه كان طول عمره يصوم يوما ويفطر يوما، بينما حتى أقرب الناس إليه ما كانوا يعرفون أنه كان صائم. كان يأخذ الطعام الذي يأخذه من بيته ثم يعطيه لبعض الفقراء والمساكين في طريقه وهو صائم، فما عرفوا بأنه صائم إلا بعد أن مات. فبالتالي هذه العبادة الجليلة العظيمة هي من أعظم يعني وسائل تحقيق تقوى الله جل وعلا، ومن ثم الاستخلاف، وهي عملية تراكمية لجميع العبادات. ولكن أنا أرى أن موضوع بعد توحيد الله جل وعلا سترى أن موضوع الصيام له يعني الركن الأعظم في مسألة التقوى والاستخلاف. يعني هل نستطيع أن نقول أن قوله تبارك وتعالى يعبدونني لا يشركون بي شيئا، أن هذا يتحقق جليا في عبادة الصيام، باعتبار أن الصيام يكون خالصا مخلصا لوجه الله سبحانه وتعالى؟ نعم، يتحقق جليا واضحا في موضوع التوحيد أولا، لأنه هو الركن الأساس، لأنه إذا عدم هذا الأساس حتى الصيام لو كان فيه إخلاص لن يقبل من عند الله جل وعلا. فبالتالي بعد عملية توحيد الله جل وعلا
تأتي عملية الإخلاص في بقية العبادات. إذا نظرنا أن الإنسان دخل الإسلام سننظر أن عباداته لا بد أن تكون خالصة لوجه الله. أوجه عبادة أو أقرب عبادة، لا نستطيع أن نجزم تماما أنه الصائم 100% يعني يكون مخلص، ولكن هي أقرب عبادة إلى الإخلاص، لأنها عبادة يعني أقرب ما تكون إنها تكون عبادة قلبية. فبالتالي يعني هذا الإنسان الصائم أنا أرى أنه أقرب الناس إلى هذه المسألة، يعبدونني لا يشركون بي شيئا. جميل. وموضوع الإخلاص لا شك أنه من أعظم أركان تحقق أي أمر يريده الإنسان، ومن ضمنها طبعا ومن أولها موضوع الاستخلاف. هذا طبعا نحن نتكلم للقادة، يعني القادة العظام الذين مكنهم الله عز وجل في الأرض، انظر إلى سيرهم ستجد أنهم كانوا يتحلون بهذه الصفات التي تذكر في الاستخلاف. جميل. الشيخ محمد خيري، استمعنا إلى شرح الشيخ عبد العزيز الشيخ محمد عبد الله فيما يتعلق بالاستخلاف في الأرض، وأن أعظم سبب في ذلك هو السر الذي بين العبد وبين ربه في إتيانه لهذه العبادة بعد توحيد الله عز وجل. أنت ماذا تقول في قوله تعالى الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر؟ هل للصيام تأثير في ذلك أيضا أم لا؟ تعليقكم. نعم، للصيام تأثير، حتى أن هناك مذكور أن صيام داود بعد ما ذكر أن داود جعلناك خليفة في الأرض. السلام. يعني هذا الاستخلاف كان لدور الصيام تأثير فيه، لذلك ذكر لداود صيام يوم إفطار يوم. صحيح. وهذا مع ربطه مع أن جعلناك خليفة في الأرض حيدي المقصود اللي ذكره الشيخ محمد عبد الله فيما ذكرنا. ولذلك الصيام له دور كبير جدا في التربية، ومن خلال تطهير النفس، من خلال الجوع، ومن خلال الصبر، والتمكين يحتاج إلى نوع من الصبر، والصبر والصيام وجهان لعملة واحدة. ولذلك المسألة حيكون لها علاقة جدا بالصيام كما وردت في سياق قصة داود، وأنه كان يصوم يوما ويفطر يوما، وهو أول من خوطب بهذا النص بالاستخلاف في القرآن في سورة السادسة في الآية رقم 26. أول كلمة يعني لمست أسماع السحابة في السنة السادسة كانت هذه العبارة: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس. هذا الخليفة في الأرض كان يتحكم على نفسه من خلال الصيام يوم وإفطار يوم، والصوم هو قمة التربية الروحية في الإنسان. جميل. طيب، أكمل فيما يتعلق بأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة، أنا الذي يظهر لي أن الصائم هناك عندنا نعم إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة، كل هذه الأشياء هي من الأشياء التي أو من العبادات الشاعرية التي هي جزء من الاستخلاف. لأنه كلمة الاستخلاف نحن نريد أن نتحدث فيها. الاستخلاف هي ليست بمعنى السلطة كما يتبادل إلى أذهان كثير من الناس. ولذلك قوله تعالى في قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون إني جاعل في الأرض خليفة. هاتين الآيتين وجهان لعملة واحدة، فالخلافة بمعنى العبادة، عبادة بمعنى الخلافة، وليس المفهوم العبادة بمعنى الشاعرية فقط، وأن الخلافة بمعنى السلطة. ولذلك الحتة دي لو قدرنا نتجاوزها، أن الخلافة ليست مجرد سلطة، ولكنها هي عطاء من خلال أداء سياسي في الاقتصاد وفي الاجتماع، وكل له ارتباط بمنهج الله سبحانه وتعالى، يحقق المبادئ التي يريدها الله من هذا الخليفة في الأرض. وأدواتها وشعائرها الظاهرة هي الصلاة والصيام والزكاة في المحصلة النهائية. الذي يظهر لي شيخ محمد خيري أن المسألة ليست فقط مجرد أنها عبادة فحسب، أو أن السعي على الحصول على السلطة. لا، الذي يظهر والعلم عند الله أن الإنسان المستخلف في الأرض إذا عبد الله تبارك وتعالى كما يرضى الله سبحانه وتعالى، فإن الله تعالى يكافئه بالاستخلاف ويكافئه بالتمكين. وهذا يدل على أن التمكين والاستخلاف
حتى السلطة هي بيد الله تبارك وتعالى. فالمطلوب من العبد أن يعبد الله ويوحده كما يرضى الله عز وجل. لذلك في قوله تعالى وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. فلما يعبد الله، يعني لما يعبد الإنسان بالدين الذي ارتضاه له ربه سبحانه وتعالى، فإنه يمكن له في الأرض ويجعله خليفة، ويجعل له السلطة، ويجعل له القوة، ويجعل له كل الأمور، لأن هذه الأمور كلها في الحقيقة هي بيد الله تبارك وتعالى. لذلك المطلوب في الأمور الثلاثة، الاستخلاف والتمكين والخروج من الخوف إلى الاستقرار، كلها يحكمها العبادة لله عز وجل، وهي تتمثل بكل صورها في شهر رمضان المبارك، حيث يكون الناس أقرب إلى الله عز وجل من حيث الصوم إخلاصا، ومن حيث أداء الصلاة كما نشاهد أن المساجد تمتلئ، ومن حيث المعاصي والذنوب في شهر رمضان هي أقل ما تكون. فبالتالي هم الآن أصبحوا أقرب ما يكون إلى ربهم، فيحصل لهم الانتصارات ويحصل لهم الاستخلاف. هل فهمي هذا صحيح أم لا؟ نعم، الفهم هذا صحيح، لأن لما ذكرت أنا السياسة كنت أقصد أن بعض الناس يفهمون أن الاستخلاف هي مجرد، يفهمونها بطريقة نمطية معروفة أنه هي عملية سلطوية، ولكن الاستخلاف أبعد من هذا. أولا الاستخلاف هو الاستخلاف مشروع شخصي. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. أولا الاستخلاف مشروع شخصي، بناء الإنسان في شخصه. والاستخلاف في حد ذاته ليس فرض كفاية، بل هو فرض عين، كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. هذا فيما بعد سيتمخض هذا المفهوم إلى رؤية اللي هي أن الله سبحانه وتعالى سيمكن لصاحب المشروع. ولذلك لما بدأ الاستخلاف في النصوص القرآنية في سورة الصاد بدأ بصيغة الفرد خليفة، مع أنه حيذكر فيما بعد في بقية وبمفردات جمع، لكن هنا جاء بصيغة الفرد، لأنه بناء الفرد مقدم على السياق الاجتماعي، وهذا هو المحك الحقيقي في بناء الشخصية. ولذلك الصحابة في الفترة المكية كان هناك يبنى الخليفة الفرد، ولكن في المرحلة المكية هيحصل هناك التنفيذ الخليفة بمفهومها أو في سياقها الاجتماعي. ولذلك من الأهمية بمكان أن نفهم أن مشروع الاستخلاف هو مشروع شخصي، يعني وليس في نفس الوقت ليس فرض كفاية، إن قام به البعض سقط عن الباقين، الكل عليهم، في الكل مطالب ومقصود بهذه المعنى. ولذلك إذا فهمنا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون هي بمعنى الاستخلاف، إني جاعل في الأرض خليفة، إذا فهمناها بمعنى العبادة إن قضية الاستخلاف وفهمها لن تكون قضية فرض كفاية، بل هي فرض عين، وفي نفس الوقت هي مشروع شخصي أولا قبل أن يكون مشروع مجتمعي. ولذلك القرآن بيتكلم بطريقة حميمية، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي، حميمية شخصية كده، فيبنى الإنسان الفرد، بعد ذلك ينصهر في المجتمع ويتحقق مفهوم التمكين ويتحقق مفهوم الأمن. جميل. طيب جميل، عرض جميل. لا مانع من ذلك، ولكن إذا نظرنا إلى آية سورة صاد. طيب سنعود بعد الفاصل. خليني أكملها قبل ما. طيب هات. في قوله تعالى يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض، ثم قال فاحكم بين الناس. معناها أنه استخلاف معلش قيادي سياسي، أنه سيكون قائد هو سيقود الأمة في ذلك الوقت. ولكني أستطيع أن أقول وأوافق الدكتور محمد أن موضوع الاستخلاف هو موضوع عام لجميع المتواجدين من المسلمين، أن يكون كل واحد منهم أن يحقق مراد الله جل وعلا في نفسه، حتى يمكن لمن يحكمه بالعدل والإنصاف، حتى يستطيع أن يؤدي شعائر دينه وحرية ممارسة دينه بأفضل ما يكون. ولذلك أنا طرأ في ذهني كلمة لأبي جعفر المنصور. أبو جعفر المنصور لما جاء أحدهم يشتكي إليه قال له كما تكون يولى عليكم. ولما يكون المسلمون محققون لأمر الله عز وجل في أنفسهم، الله جل وعلا
يعني يجعل يهيئ لهم قائدا وملكا وأيا كان مسمى يعني يحقق فيهم العدل. يعني إذا نظرنا إلى الدولة هنا يعني هي يعني قريبة من هذا، رجل يمكن للناس بأن يمارسوا حرياتهم الشعائرية الدينية يعني نوعا ما يعني إلى حد ما. مشاهدينا الكرام فاصل ثم نعود إليكم، فابقوا معنا. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. ثم قال الله جل وعلا ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. يضيق صدره عليه الصلاة والسلام، وهذا من الإيذاء. في ناس في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم فجار، يقول البر والفاجر. من الفجار اللي ممكن الله ما شاء الله. شايف عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه رجل ملهم. إيش يعني رجل ملهم؟ دائما توقعاته تكون في مكانها، هذا الرجل الملهم. قال الله جل وعلا أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. خصيم مجادل. يجادل من يا إخواني؟ يجادل الله. لا تدع الوقت يمر من بين يديك دون أن تحاسب نفسك يوميا. هل صليت في جماعة؟ هل ابتعدت عن اللغو؟ هل تصدقت على فقير أو مسكين؟ هل قرأت وردك اليومي من القرآن؟ إياك أن تكون ممن أدرك رمضان ولم يغفر له. برنامج من هنا نبدأ، برنامج تربوي إرشادي أسري، نعرف ما هو التصالح مع الذات، ما معنى التصالح مع النفس، كيف نحقق الشعور بالأمن النفسي في حياتنا. التصالح كذلك يعني نظرتي لنفسي، علاقتي مع أخطائي، كيف نتعامل مع ضغوطنا، كيف نتعامل مع حياتنا في الحاضر. هنالك كذلك مظاهر أخرى للتصالح مع الذات، وهي أن أتصالح مع مظهري بالشكل الخارجي، والتصالح مع البيئة الاجتماعية. ما هي حاجتنا إلى الأمن النفسي؟ إلى أي مدى هذا الموضوع مهم؟ ما هو الطريق الصحيح الذي يجب أن نسلكه حتى نتصالح مع ذواتنا؟ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، عدنا إليكم. شيخ محمد، مزيدا من التفصيل حول ما يتعلق الاستخلاف في الأرض وعلاقته بشهر رمضان المبارك. طبعا يندرج تحت معنى التمكين أيضا العزة والقوة، ويندرج أيضا تحت معنى التمكين أو الاستخلاف المسؤولية والسياسة والسلطة والنصر والعدل. حدثنا حول هذه الأمور. والله يا شيخ برهان، موضوع الاستخلاف وعلاقته بالصيام وغيره من الأمور علاقته بالصيام كلها قائمة على معنى أن يتحقق في الصائم المعنى الذي أراده الله سبحانه وتعالى.
الله جل وعلا لما فرض علينا الصيام أراد أن يتحقق فينا مفهوم معين. هذا المفهوم إذا تحقق فينا فعليا، هي أنت لو نظرت إلى الأمة الآن كم عدد الذين لا يصومون؟ هل هم الأكثر ولا الأقل؟ الله المستعان. لا، أنا أقول ربما أنه كثير من المسلمين يصومون، لكن لو نظرت إلى صيامنا كجملة الذين نصوم ستجد أن صيامنا، يعني عدم المؤاخذة إذا كان فهمي غير صحيح نبهني، أقرب ما يكون إلى التقليد، وكأنه مثل العادة، يعني عادة تعودنا عليها منذ أن كنا أطفالا صغارا، صرنا إلا من رحم الله طبعا. فبالتالي هل مفهوم الصيام سيتحقق في من كانت نيته هكذا؟ صعب. فبالتالي إذا تحقق مفهوم الصيام الحقيقي في الأمة ستجد أن الله جل وعلا سيستخلفها بالمفهوم اللي عندي أنا، أي أنها ستكون هي الرائدة وستتمكن وستكون القيادة في يدها. فبالتالي نحن نقول أن الذين يقومون بأمر الله جل وعلا كما ينبغي يمكنهم الله من أي أمر، سواء على المستوى الأقل أو على المستوى الأعظم. ابدأ من أقل أمر إلى آخر ما يمكن الوصول إليه. لكن مفهوم الصيام إلى الآن أشعر أنه يعني لا يتحقق فينا كما ينبغي، ولذلك مفهوم الوصول إلى التقوى لا زال ضعيفا. والأمة لابد أن نحن كأمة لابد أن نراجع أنفسنا ونحقق هذا المفهوم بالمعنى الصحيح ولا نأخذه تقليدا. بل الآن أصبحت الأمور فيها مزيد من الجرأة، صار بعض الناس يتجرأ ويتبجح ويفطر ويأكل في نهار رمضان. يا لطيف. وتأتي عند بعض بلاد المسلمين وكأنك في بلاد الكفر، نسأل الله تستهجن هذا. فبالتالي من أين لنا أن نكون مستخلفين في هذه الأرض، ومن أين لنا أن نكون متمكنين في الأرض، بينما الذين كانوا قبلنا على بعض المخالفات اللي كانت عندهم، إلا أن الله جل وعلا مكنهم، لأنه غالب أمرهم كان على ما يريد الله جل وعلا. كان من بينهم أناس يعني لو رفعوا أكف الضراع إلى الله سبحانه وتعالى لأنزل لهم الخيرات وحقق لهم مرادهم. هكذا كانوا، ولذلك الأمة كانت ممكنة ومنتصرة وعزيزة، وكل هذا بسبب تحقيقها لهذه الأمور. ستجد أن كما ذكرت في مقدمتك أن شهر رمضان لو نظرت ما لا يقل عن 10 معارك على مدى التاريخ للأمة الإسلامية انتصاراتها المجلجلة كانت في شهر رمضان المبارك. فبالتالي هذا الشهر لما حقق أهله هذا المراد الذي أراده الله جل وعلا، صيام حقيقي كما ينبغي، تحقق فيهم مفهوم التقوى، ثم الله جل وعلا مكنهم ونصرهم وأعزهم وأذل أعداءهم. ولكن حينما ضعفت الهمم وأصبحنا نصوم تقليدا، وأصبح يعني تحقق الأمر الذي أراده الله جل وعلا فينا، لا نقول أن انمحى تماما، ولكنه ضعيف لا يقوى ولا يرتقي أن يمكننا الله جل وعلا ويجعلنا خلفاء في هذه الأرض بالمعنى الذي قلت لك، أن نكون نحن القيادة كما هو المفهوم حينما استخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر الصديق وصار خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في القيادة الدينية وفي القيادة السياسية. جميل. الشيخ محمد خيري، تعليقكم حول ما ذكر الشيخ محمد عبد الله، وأيضا مزيدا من المفهوم حول علاقة الاستخلاف بالتقوى والصيام. الاستخلاف بالتقوى والصيام. يحضرني الآن حديث أو أثر لعمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، حينما كان يرسل الجيوش كان يوصيهم بتقوى الله عز وجل، ويقول لهم إننا والأعداء إن استوينا في معصية الله عز وجل صاروا هم أكثر عددا وعتادا فغلبونا، وإن كنا نحن أتقى لله عز وجل نصرنا الله عز وجل عليهم بالتقوى. هكذا
يحضرني فيما معنى أثر عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. فمزيدا من التعليق حول هذا ماذا تقولون؟ في مسألة التقوى، أن الغاية من الصيام هي التقوى، وهناك في قضية ربط بين التقوى وبين الصيام وبين القرآن، وأيضا هناك علاقة أيضا موضوعية بيناته وبين الجهاد. أولا، شهر رمضان هو زمان أو حيز لنزول القرآن، طيب، وفي نفس الوقت الصيام العلة منه الرئيسية هو التقوى. ولما نمشي نذهب إلى القرآن في أول سورة البقرة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. طيب، التقوى تصنع في الصيام، ومن خلال التقوى ينال فهم القرآن وتنال الهدى. في رابط بين القرآن وبين الصيام من هذه الناحية. والذي لا يمكن كما ذكر الشيخ الصيام إذا ما بقى بمعنى حقيقي، والصيام له تلك الأبعاد الاجتماعية والاقتصادية، وليس مجرد صوم عن الأشياء، ولكن الصيام من أشياء كثيرة حتى من الخواطر اللي في القلب، لن تتحقق مفهوم التقوى. وإذا لم تتحقق مفهوم التقوى هناك لن ينال الهدى من القرآن والرشد والسداد، لأن هذا متوقف على التقوى عشان يفهم القرآن وعشان تنال الهدى والسداد من القرآن. إذن فينا علاقة، رابط عضوية بين هذا وبين هذه المعاني في هذه المسألة. وأيضا الصيام معروف أنه صار شهر الصبر وشهر الجهاد، فلذلك هذه العلاقة منصهرة ما بعد. وفي أذهان المسلمين أن رمضان كان دائما شهر الفتوحات وشهر الجهاد وشهر الحركة، بخلاف ما نحن عليه اليوم. رمضان شهر الدعاء وشهر النوم وشهر الكسل وشهر تضييع الواجبات وشهر النوم. إذا لم نفهم بمعنى كما ذكر الشيخ محمد بمفاهيم الصيام، مفهوم الاستخلاف من الناحية من اتياننا للشعائر الدينية بالطريقة اللي نحن نأتيها اليوم في هذا الزمن أو في هذا الوقت. جميل هذا الطرح وربط الصيام بالجهاد. الحقيقة ذكرني بقوله تبارك وتعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. ثم قال وذلك هو الفوز العظيم. ثم قال: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. هذه الآية العظيمة وهاتين الآيتين العظيمتين ذكرتا يعني وعد عظيم من الله عز وجل، ثم صفة لهؤلاء المجاهدين الذين يعني يقومون بهذه العبادات. تعليقكم حول ذلك: العابدون التائبون العابدون إلى آخر الآية. شيخ محمد خيري. طيب، عشان نربطها مع قضية رمضان ونربطها في نفس الوقت مع قضية التمكين، من يتصف بمثل هذه الصفات، أولا الإنسان مطلوب منه بالذات قبل دخوله في هذا الشهر أن يصفر عداد الذنوب، يعني يجيب عداد الذنوب في منطقة الصفر. ودي هي التائبون العابدون، عداد الذنوب يصفر. فالإنسان يبدأ بالتخلية قبل التحلية وبالتطهر قبل التطيب. الحتة الثانية سيكون الموضوع الثاني سيكون الدخول لرمضان دخول متعافي وفيه ويرجى منه القبول. أيضا أن يصفر عداد أمراض القلوب أيضا بما فيها الشرك والرياء وما شابه ذلك، عشان الإنسان ده بيرتقي إلى مستوى الصائم الذي يرجو رحمة ربه سبحانه وتعالى ويرجو الغفران أو يكون مؤهلا للغفران في كل ليلة. فهذه الصفات هي التي تربط بين مفهوم الاستخلاف ومفهوم التمكين ومفهوم أداء الشعائر كلها ما بعد، تحقق مفهوم التمكين وتحقق مفهوم الاستخلاف. ولا يمكن يكون هناك استخلاف إلا إذا حصل جمع بين الشعائر وبين
إتيان الأسباب. في قصة ذو القرنين آتيناه من كل شيء سببا ما وقفوا فأتبع سببا. التمكين له علاقة مع إتيان الشعائر وكل الأشياء اللي ذكرناها. لازم يكون الفهم الشمولي للدين وليس الفهم البعضي، والرؤية الكلية وليس الرؤية الجزئية هي التي تحقق مفهوم التمكين مع كل الأشياء التي ذكرناها. لازم من الجمع بين الرؤيتين عشان نحقق من خلالها التمكين. وهذا الأشياء لا يحدث إلا إذا كان الإنسان عالج نفسه باستمرار إتيان الشعائر كالصلوات والصيام وما شابه ذلك، وفي نفس الوقت الدوام أو المداومة على الرجوع إلى الله والتوبة، لأنه الهدف الرئيسي من الصيام وكل هذه الأشياء أنا أريد أن أجعل المنطقة اللي توديني لجهنم يعني عايز أصفرها، ما حكون فيها موجود فيها أي شيء، دائما عايز أبني في الجانب الأخروي في جانب الجنة. ولذلك هذه الإنابة وهذه التوبة المستمرة والعمل الصالح هو نوع من المعالجة اليومية اللحظية لسلوك الإنسان حتى يكون متوافق مع منهج الله سبحانه وتعالى، ومن ذلك بعد ذلك يكون أهلا للتمكين وأهلا للاستخلاف في الأرض. يا سلام يا سلام، كلام جميل، كلام جميل جدا، وخاصة أن معنى السائح أي الصائم. عند بعض المفسرين يقولون أن معنى الصائم أي السائح، وهذا معناه له ارتباط قوي بمعنى الصلاة التي يحققها المسلمون في شهر رمضان المبارك. طيب شيخ محمد عبد الله، لا شك أن المجاهد في سبيل الله قد يفطر، لكنه يحصل بركة شهر رمضان من خلال صيام بقية المسلمين المقيمين في بلدانهم، فهل لذلك أثر من دعائهم وصلاتهم وخشوعهم مثلا؟ لا شك أن المجاهد يفطر، وأعتقد في معركة شقحب شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله كان يحث المجاهدين على أن يفطروا ويتقووا على ذلك. أنا أقول هذا المجاهد الذي كان ينوي أن يصوم ومن ثم أفطر، كل ذلك يدخل في نطاق الإخلاص لله سبحانه وتعالى حتى يكون عمله أقوى وأفضل وأجمل، فبالتالي يفطر حتى يحقق مراد الله جل وعلا بكبت الأعداء. ولأن الله جل وعلا يريده في هذا المقام أن يكون في قوة جسدية كما هو في قوة إيمانية، فلذلك يحث المجاهد على أنه يفطر. فبالتالي حتى عملية الإفطار بحد ذاتها هي داخلة في عنصر الصيام الذي به سيتحقق تقوى الله جل وعلا وبه يتحقق الانتصار. وقد أضفت أيضا إضافة جميلة ورائعة أن الأمة التي تحيط بهذا المجاهد لا شك أنها وهي صائمة وهي متقربة وهي في روحانية من هذا الصيام، لا شك أنها سترفع كف الضراع إلى الله سبحانه وتعالى. ولا شك لا يخفى على شريف علمكم أن المجاهد أن الصائم له دعوة لا ترد وهو صائم يا سلام في وقت صيامه كله. فبالتالي هذه الأمة التي تدعو لهذا المجاهد بأن ينصره الله جل وعلا، الله جل وعلا لن يأخذ هذه الوجوه الصائمة، فسيكون أيضا من العوامل العظيمة لتحقق الانتصار في مثل هذا الشهر المبارك. أضف إلى ذلك الإضافة الرائعة الجميلة التي تحيط بهذا كله، أنك في شهر مبارك، شهر تنزل الرحمات وتنزل البركات، فبالتالي كل هذه العوامل ستكون منصبة في انتصار هذا المجاهد وخروجه من هذه المعركة، إما يخرج بإحدى الحسنين، إما أن يكون شهيدا ويرتقي إلى الله جل وعلا، وإما أن يخرج منتصرا على هؤلاء الأعداء الذين أتوا ليبارزوا الله جل وعلا في شخص هؤلاء، والله المستعان. بارك الله فيك شيخ محمد. شيخ محمد خيري حفظك الله، أنت ربطت لنا بين الصيام والتقوى والجهاد ربطا رائعا جميلا، وربطته أيضا بالاستخلاف في الأرض. حينما نقرأ في آيات أحكام الصيام نجد أن الله تبارك وتعالى قال في وسط الأحكام
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. فإذا نحن نفهم الصيام بمفهومه العام بأنه سبب للاستخلاف والتمكين، فهل هذا معناه أن الله عز وجل سييسر لنا ذلك من خلال قربنا إلى الله ومن خلال صيامنا ومن خلال فضله وكرمه علينا؟ هل فهمي هذا صحيح؟ هو اليسر في قضية جت في سياق آيات الصيام بمفهوم، دعنا نفهمها بمفهومها الواسع. فالله يريد أن ييسر لنا من خلال الصيام، فنحن قد نأخذها بالبعد من عهد بواحد من الأبعاد، أننا إذا أدينا الصيام بمفهومه الصحيح اللي ذكره شيخ محمد، أن الله سبحانه وتعالى سييسر كل الأمور أو كل أمورنا في هذه الحياة من جهاد وتمكين وغفران ذنوب وكل هذا. وأيضا التيسير الآخر موجود أيضا من الرخص التي شرعها الله سبحانه وتعالى للإنسان، سواء كان هذا الرخصة كما قال الشيخ الإسلام تيمية أو شباب مرضين أو ما شابه. ففي تيسير في كل الأحوال، تيسير فيه نوع رخصي، وتيسير آخر يأتي من خلال أداء الصيام بالوجه المطلوب، أن الله سبحانه وتعالى يترتب على هذا العطاء أن الله سبحانه وتعالى ييسر لهذا الإنسان حياته وييسر له كل أموره، فيكون الصيام بابا مشروع مشرع أو مفتوح للدخول إلى الأشياء أن تكون ميسرة من خلال الصيام. ولذلك الفتوحات نوع من التيسير كانت تحصل في رمضان من خلال صائمون بدر الكبرى، كانت هذه البداية. إذن الصوم كأنه كان هو يسر للمسلمين، واليسر هو عادة الشيء السهل، وإن كان هو في ظاهره صعب، ولكن بما يحصل عليه من النتائج يبدو هو في يسر. والله يريد بنا اليسر ولا يريد بنا العسر في هذه الرؤية. جميل، جميل جدا هذا الربط وهذا المفهوم العميق. شيخنا الكريم، أيضا في قوله تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، ثم قال: فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. كيف يتحقق الرشد والذي هو كمال العقل من خلال الصيام الذي نحن تحدثنا عنه على بأبعاده الكاملة، ومن خلال قرب المسلمين من ربهم ودعائهم له؟ فكيف يحصل لهم هذا الرشد الذي هو كمال العقل؟ يعني بمعنى بأي مفهوم تفهمه شيخ محمد خير؟ طيب، قضية الرشد دعني أربطها بأكثر من معنى عشان في المعسل النهائية نطلع بخلاصة. هذه الآية أولا جاءت في داخل آيات الصيام، لأنه في شهر رمضان مواد الاستجابة كثيرة جدا، لكن على الإنسان ينبغي أن لا يفوت عليه تحقيق شروط الاستجابة، ودي مهمة جدا، لأن لن تستطيع أن تبلغ منطقة الرشد إلا إذا تحققت الشروط. وهذا ما ذكرناه في بداية الدرس، الفهم الشمولي والكلي للدين. دعني أتكلم في بعض مفردات الرشد عشان نصل لنتيجة منطقية. نبي الله موسى عليه السلام لما جاء للخضر في قضية عشان يتعلم منه، قال له موسى: هل أريد أن أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. لأنه موسى جاء يتعلم الرشد. جميل. نحن حسب السياق ننظر الرشد اللي يريده موسى كلم الله، فقد هو يريد الرشد من هذه الرحلة. طيب، ما هو الرشد في هذه الرحلة؟ حتبينوا قصة السفينة. قصة السفينة أنه موسى عليه السلام يرى خرق السفينة حسب النصوص الشرعية هو إتلاف لممتلكات الآخرين، وهو محرم طبعا، وهذه الرؤية الجزئية هنا. أما قصة الخضر، أما رؤية الخضر للموضوع تكون هي الرؤية الكلية الشمولية وفهم الواقع وفقه النص وفقه الواقع. إذا تحققوا مع بعض يصل الإنسان إلى منطقة الداعي الراشد لوحده. النقطة الثانية، الإنسان لما يدعو الله سبحانه وتعالى يحقق شروط الدعاء اللي هي الاستجابة لله أولا، ثم سؤال الله سبحانه وتعالى بالشيء الغير محرم. الله سبحانه وتعالى يحصل هذا الإنسان إلى الدعاء الراشد. الحتة الثالثة في المسألة الرشد، نحن نقول الخليفة الراشد. الخليفة الراشد هو منو؟ الخليفة الراشد هو الجماعة بين السلطة السياسية والسلطة الدينية، هو بمعنى العبادة بمعنى الخلافة، والخلافة بمعنى
العبادة، أيضا هنا وصل مستوى الخلافة الراشد. فإذا وصل منطقة الخلافة الراشد، ووصل منطقة الداعي الراشد، ووصل منطقة الدعاء الراشد، هنا حقق مفهوم العبودية الراشدة التي يترتب عليها فيما بعد. يقول عنها الرسول صلى الله عليه وسلم، يمكن أن نربطها، يعني لو أقسم على الله لأبره، لأنه وصل منطقة الرشد، خلاص دخل منطقة الرشد. ويقول في ذي القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا، كأنه يفوض ليه؟ لأن الراشد لا يمكن أن يأتي إلا رشدا. فالرشد لها ربط بأكثر من جزئيات في هذه النص، وبأن رمضان هو أكثر فرص للاستجابة وللخير ولقبول الدعوات. الله سبحانه وتعالى أوجد هذه السورة، لكن اشترط أن تتحقق شروط الدعوة عشان تصل منطقة الدعوة الراشدة، ومن ثم تتحول إلى العبودية الراشدة. جميل، هذا الربط جميل. خلينا نزيد أيضا ربطا في قوله تبارك وتعالى أولئك هم الراشدون، لما قال في سورة الحجرات بعد قوله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان ثم قال أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. هذا الربط شيخ محمد خيري جزاك الله خيرا. أيضا هنا ذكر أبونا عز وجل الإيمان، وذكر أيضا كره الكفر والعصيان، كما أنه هناك في سورة التوبة قال التائبون العابدون، إلى أن قال الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر. اربط لنا حول هذا جزاك الله خيرا. هل سمعت سؤالي؟ شيخ محمد خيري الصوت قاعد يجيني متقطع، ما قاعد أسمع السؤال. ما سمعت السؤال، الصوت جاني ما قاعد يجيني الصوت. في قوله تعالى ما جاني الصوت. على كل حال انتهى الوقت، فإن شاء الله عندي ملحظ صغير بس. طيب تفضل. في قوله تبارك وتعالى وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، مباشرة الملائكة يعني وكأنهم يعني يبدون وجهة نظرهم في هذه المسألة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. انظر إلى هذه الجملة الآن، تشعر أن الملائكة فهموا من موضوع الاستخلاف في الأرض أنه موضوع تسبيح وتقديس وعبادة محضة، واعترضوا على أن يستخلف بني آدم. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء، لأنه من مقتضيات الاستخلاف في الأرض بشقيها، سواء كان الشق التعبدي أو الشق القيادة السياسية، أنه سيقتضي القتل والإفساد في الأرض، وهذا شيء مفروغ منه، لأنه طالما هناك حق وباطل وهناك اعتلاج بين الحق والباطل لا شك أنه سيحدث فيها. ولذلك الملائكة مع عظم شأنهم إلا أنهم لا يصلحون في هذا المقام، لأن الملائكة مسخرون لله عز وجل بالكامل، بينما الإنسان هو أصلح من يكون في هذا المقام. قال بعض الدعاة يعني كلطيفة قالوا لا يصلح لاستخلاف الأرض إلا من خلق منها، خلق من الطين، هكذا يقولون. فهذا أيضا ملحظ أن موضوع الاستخلاف يقتضي أن يكون بالشقين، الشق العبادة، أن يكون الإنسان يحقق مفهوم الاستخلاف في العبادة في نفسه وفي محيطه ومجتمعه، وأيضا مفهوم الاستخلاف بالمفهوم الآخر اللي هو استخلاف القيادة والسياسة، بحيث أنه قيادة الأمة تكون في من حقق الاستخلاف في ذاته ونفسه، والله تعالى أعلم. على كل حال ما شاء الله تبارك الله، إبداعات واستنباطات دعني شيخنا أضيف حتة بسيطة هنا.
دعني أضيف حتى بسيطة هنا في تجعل فيها حتتين يا شيخ هنا الملائكة تتساءل فيما يشبه الاعتراض، ويبدو أنه اتهام في استخدام المنصب أو سوء استخدام السلطة من قبل الإنسان. يعني الملائكة هنا تطرح هذه الاعتراض كأنها تشعر أن هذا الإنسان هيستخدم، ولكن هذا السؤال أو هذا ما يشبه الاعتراض ضمنا فيه وجها إيجابي. هذا التساؤل فيه ضمنا وجه إيجابي، إذ يعني أن المخلوق هذا له حرية وإرادة، يمكن أن يفسد ويسفك الدماء، ويمكن أن يحسن استخدام المنصب ويساهم في صناعة عالم خالي من كحول الظلم والفساد والاستبداد. والملائكة ما هي، وهذا ما لا تستطيعه الملائكة كما ذكر شيخ محمد، أن هي مبرمجة، لا تستطيعه الملائكة، هذا فقط يستطيعه الإنسان. ولذلك لما قال الله لهم أنبئوني بأسماء هؤلاء، قال لهم ابتداء إني أعلم ما لا تعلمون. أنبئوني بأسماء هؤلاء، لأنه الله عز يقول لهم لا في النص أنبئوني بأسماء هؤلاء. الله يريد أن يقول كما قال الشيخ محمد أن هذا المخلوق له قابلية التعليم. لما قال لهم أنبئوني بأسماء هؤلاء، هم ما عندهم هذه القابلية، لكن يقول لهم هذا المخلوق لو اعترضتم عليه عنده قابلية التعليم وقابلية الفهم وقابلية الفعل وعدمه. ولذلك الملائكة طوال انسحبوا وقالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. يا سلام، جميل جميل. ولذلك أيضا لما قال الله عز وجل إني أعلم ما لا تعلمون، تبين لنا من خلال التاريخ للبشرية أن البشرية بالفعل عبدت ربها سبحانه وتعالى منذ آدم عليه السلام 10 قرون لم يحصل فيه شرك، ثم صار الشرك في عهد نوح عليه السلام فطهر الله الأرض، ثم أتى بقوم من أبناء نوح عليه السلام فعبدوا الله عز وجل فترة، وهكذا يطهر الله الأرض من كل فساد ويترك عباده يقيمون الحق والعدل، إلى أن سقطت الخلافة العثمانية قبل 100 عام. يعني توالت الخلافات وتوالى العدل وتوالى الخير لهذه الأمة عبر قرون عظيمة مرت منذ أن بعث الله الأنبياء إلى أن كان خاتمته نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم. كانت الأمة والبشرية تتمتع بعدل الإسلام وحكمه، وسوف يعود هذا أيضا، لأن فترة الخلافة التي سقطت هي 100 عام فقط، ولا يمكن يترك الله عز وجل العباد هكذا، بل سيعيد الخلافة وسيعيد الخير والعدل، ويتحقق وعد الله عز وجل ورده على الملائكة إني أعلم ما لا تعلمون. أتقدم بالشكر الجزيل فضيلة الشيخ محمد خيري الذي أتحفنا بهذه الإضافات الجميلة، ونسأله أن يستمر معنا في اللقاءات القادمة. والشكر موصول للشيخ محمد عبد الله من خلال الاستوديو هنا معي، والشكر موصول لكم مشاهدي الأكارم على الاستماع والصبر والإنصات. كما أشكر أيضا إخوتنا الموجودين خلف الكواليس الذين في الكنترول، جزاهم الله خيرا فردا فردا، ونسأل الله تعالى أن يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام ويفقهنا في الدين. كنا في برنامج هدى للناس تحت عنوان استخلاف الأرض. أشكركم وإلى غدا إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان